مرحبا بكم مجددا في ديما سبور. سي صالح، نبدا معك انت قبل ما تغادرنا لالتزامات عائليه. المنتخب المغربي يطير الى مونديال الولايات المتحدة الامريكية كاول منتخب افريقي. هذا ما يؤكد ان الرياضة المغربية وكره القدم المغربية يسيران في الطريق الصحيح. صحيح صاحبي، أول منتخب أفريقي يترشح رسميا لنهائيات كأس العالم أمريكا 26 هو المنتخب المغربي، بعد فوزه على منتخب النيجر 5-0 البارح في الدار البيضاء، وين لعب المنتخب المغربي على الملعب الجديد نتاعو اللي قاع تشييده امام جماهير، امام مدارج ملآنة معناتها. لا. stade complet. صاحبي، اللي يخدم يلقى صاحبي، هذه الحقيقة. المنتخب المغربي صاحبي هذا ثالث مونديال على التوالي يكون متواجد، 2018، 2022 و2026. المنتخب المغربي قاعد يحقق في انجازات كبيره، اول فريق افريقي وعربي يوصل للنصف النهائي نتاع كاس العالم، انجاز كبير ولا انجاز مع سامحني، مع قيمة الملاعبيه. عندهم ملاعبيه من طراز عالمي، معناتها ملاعبيه يلعبوا في الريال مدريد وال PSG معناتها والبايرن وميلان. منتخب كبير. منتخب افريقي بمواصفات عالميه. عالميه، منتخب كبير. نستخدم رئيس الجامعة السيد فوزي لقجع القاعد توا يجني في الثمار تاع العمل نتاعو على جميع المستويات، رياضيا وماديا. صاحبي، راهو المغرب باش يكون واحد من ثلاثة المنظمين لكأس العالم 2030، donc من تو قاعد يجهز الملعب نتاعو اللي حضر باش عنده ملاعب اخرين. بصراحة ناس قاعدة تخدم، ناس قاعدة، نجاح ما جاش هكاك من فراغ. نتذكروا كنا المغرب 10 سنين التالي ايش كان على مستوى البنية التحتية، على مستوى النتائج. المنتخب شفنا لقجع، فوزي لقجع، منين جاء فوزي لقجع؟ جاء من نهضة بركان. نهضة بركان تشوفوا كان فريق مغمور ولا فريق افريقي معروف يقرا له الف حساب. المنتخب معناتها النجاحات بدات على مستوى فريق ومن بعد مشات للمنتخب. شفنا النجاحات هذه ما جاتش هكاك راهو صاحبي، النجاحات جات على خاطر فما ثقة ما بين السلطة في المغرب وما بين رئيس الاتحاد نتاع المغرب. فما تكامل، فما حرية وفما نتائج، لانه تعطيني الحرية وتعطيني الامكانيات انا النتائج باش تجي، والنتائج جات. شفنا نتائج مشرفة ومشرفه جدا على جميع المستويات، مش حتى في كره قدم بركه. الرياضيين المغاربة الاخرين في الرياضات الاخرى قاعدين يقدموا في مردود طيب. donc هنا من نجموا صاحبي كان نهنيوا اشقائنا في المغرب. ان شاء الله تونس تخلط نهار الاثنين والجزائر وكل المنتخبات العربية تكون متواجدة في المونديال، وبالتوفيق للاشقاء المغاربة في تحضير لكاس العالم وفي التحضير. خاطر يا صاحبي كما شفنا قطر وقت اللي خذت التنظيم اش حضرت وش عملت، وعملت مونديال قعد تاريخ لتوا قعدوا يحكيوا به العالم الكل على جميع المستويات. ان شاء الله الاشقاء المغاربة ينزلوا على نفس المنوال ويعملوا ويحضروا التحضيرات اللازمة باش يشرفوا العرب ويشرفوا كره القدم العربية والافريقيه في كاس العالم 2030. en plus المغاربة توا اطمنوا على كيفنا احنا، ما تنساش اللي عندهم تنظيم كاس افريقيا للامم في ديسمبر زاد كيف كيف، تحضيرات كبيرة قاعدة تتحضر، والمنتخب المغربي قاعد هو بيدو زاد كيما الفرق الاخرين يجهز في روحه. نعرفوا صاحبي اخر مرة المدرب الركراكي بصراحة يتحسب على الوضعية اللي هو فيها. تصور صاحبي عنده ما يقارب 32 ملاعب دولي presque في نفس المستوى، معناتها شوف باش يختار منهم، شوف déjà اختيارات صعيبه. المنتخب المغربي صاحبي كبرى راهو. لا تو ولا من العشرة الاوائل المنتخب المغربي. صاحبي رانا عندما توفرت الإرادة المستحيل أصبح ليس مغربيا. والإمكانيات صاحبي. إرادة وراها الإمكانيات. لا اسمعني، شو تنجم تكون عندك إرادة والإمكانيات ما فماش. قبل احنا تونس ما كانش عندنا برشا إمكانيات، ما كان عندنا برشا ملاعبية. نتذكروا مليح الفترة الذهبية، السبعينيات والثمانينيات، وين المنتخب التونسي صاحبي. كان مشكلتنا سي صالح بقينا. لا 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 لا، اسمعني. قدم واحنا نبكيو. لا لا، اسمعني، لا لا صاحبي، مش نبكيو على الاطلال. حبيت نقول انه نذكر بها هذيا، رانا كيما نجحنا قبل نجموا ننجحوا توا. اما شنو اراده توا؟ تنجم نقولوا الارادة متوفر، الامكانيات يا صاحبي توا الامكانيات كبرت. صاحبي انت تشوف، نعطيك هاني كل يوم ونتعدى معاك وقت باش نحكيو على مواضيع امكانيات وارقام رهيبة جدا، ما عندناش احنا الارقام هذيك وما عندناش الامكانيات. صالح الخير اللي بلهم يرشنا، والارادة موجودة في تونس، وتونس عندها دولة قائمة الذات، وعندنا رجال وعندنا ناس وطنيين، وعندنا رئيس جمهورية واقف على كل كبيرة وصغيره. ان شاء الله ربي يعطيه طول العمر، وان شاء الله يلقى الرجال اللي يملوا بالسياسة الحكيمة نتاعو، ولا خوف على تونس على جميع الاصعدة بحول الله. يا صاحبي راهو فما حقيقة، وضعنا فما حقيقة امكانياتنا غير امكانيات الاشقاء اللي نحكيو عليهم. واضح سي صالح الثابتي، مازلنا باش نرجعوا نحكيو في هذا الموضوع معك انت فوز صغير بعد ال pub، ندخلوا شوية فلوس ونرجع لك فوز. ديما سبور مع صاحبي بكار. مرحبا بكم مجددا في ديما سبور. فوزي صغير نرجع لك انت. ثورة كروية حقيقية في المغرب الشقيق، ان شاء الله يا ربي تكون في المستوى العالي اللي وصل له المنتخب المغربي وكرة قدم مغربية نشوفوها قريبا في تونس. شوف صاحبي خويا، المثل يقول لك اللي يخدم يلقى. الناس هذوما خدمت، جهدت، كدت بقيادة السيد فوزي لقجع، كانت معناها ناس معناها عملوا برمجة، والبرمجة نتاعهم كانت على مدى طويل ونجحوا، وتوا preuve اني أحسن فريق إفريقي هو الفريق القومي التونسي، الفريق القومي المغربي، إن شاء الله الكلمة صحيحة تكون تونسي. وهنا معناها نحب نقول معناها الجمعية معناها كانت حاضرة، شفت البارح معناها ترشحت ب5 أهداف، فارق 5 أهداف، ومن البارح ترشحت الفريق القومي المغربي ترشح لكأس العالم في المغرب. بالمهنتين المناسبة نحب نهني معناها، أنا ماك تعرف صاحبي عندي نسابي مغاربة كل شيء، نسيبي نبيل راجل بنتي عزيزة معناها مغربي، نحب نهنيه ونقول لهم مبروك، وإن شاء الله مبروك، وإن شاء الله معناها تكونوا معناها في كأس العالم 2030 في المغرب، وإن شاء الله تحضروه، وإن شاء الله تو كأس العالم 2026 في أمريكا. مبروك عليكم كل شيء. ونحب نرجع توا للفريق القومي المغربي. تعرف شوف فريق كبير، فريق معناها ماهوش راهو وليد الصدفة، راهو الفريق هذا حضر عنده تو يجي 5 ولا 6 سنين. المنتخب المغربي يعطيك الصحة، حضر تو عنده يجي 5 ولا 6 سنين باش وصل عمل فريق، وعمل معناها فريق مغربي معناها ممتاز. وشفت معناها في كأس العالم الأخرانية كيفاش وصل معناها في درجة معناها ممتازة، كان معناها فريق يهابوه الفرق الأوروبية والفرق معناها حتى الأجنبية، الكل كانت تخاف من الفريق المغربي. عمل معناها مساحة كبيرة ياسر، وظهر معناها اللي هو فريق متكامل ومتجانس، وعمل معناها فريق معناها يكون معناها وصل معناها باش يوصل حتى presque باش يوصل ال finale، لولا معناها الماتش الاخراني هذاك اللي خسروا معناها كان باش يترشح لكاس العالم، باش يلعب ال finale معناها كاس العالم الاخراني هذا. ولذا هنا الخدمة تجيب والناس تجيب. وان شاء الله يا ربي على منوالهم الفريق القومي التونسي وتونس معناها تكون معناها ان شاء الله في الطريق السوية توا بهالملاعبيه الصغار هذوما، بهالجو الجديد وبهالفريق الجديد وبهاللحمه الجديدة وبهالمكتب الجامعي الجديد وبهالناس اللي متكفله على الفريق القومي التونسي. ان شاء الله يا ربي نكونوا احنا توا في طريق السوية، وان شاء الله نكونوا ال démarrage نتاعنا لكاس العالم معناها 2026، لما لا معناها الكاس 2030. وهنا يا رب ان شاء الله حسب توا البرمجة الجديدة والجو الجديد احنا توا قاعدين ماشيين في الطريق السوي، ان شاء الله نوصلوا معناها نعملوا شيء اللي عملته المغرب اللي هما الحق بصراحة. ملعب كما تشوف في المغرب معناها ملعب جديد اللي لعبوا الاخرانية صاحبي، ملعب عالمي، واحنا معناها بكل صراحة قعدنا في نفس ال rythme هذا في نفس الواحد، ما تطورناش ما قدمناش. ان شاء الله يا ربي باجواء جديدة والدنيا جديدة ان شاء الله يا ربي تنعم على البلاد هذه تونسنا، خاطر تونس احنا ناس كورجيه، ناس ملاعبيه، ناس تحب الرياضة، ناس تعيش الرياضة، تنفس الرياضة. ان شاء الله نكونوا يا ربي معناها في المستوى اللي كانت فيه المغرب تو، ان شاء الله نوصلوا له قدرة ربي. انا عندي ثقة في الملاعبيه نتاع تونس، وعندي ثقة في المسؤولين التوانسة اللي تنجم تونس ترجع للعهده نتاعها الصحيحة نتاع 78 ونتاع التسعينات هذيك. ان شاء الله يا ربي نكونوا معناها يا ربي ترجع كورتنا وترجع جونا وترجع l'ambiance نتاعنا في تونس. هذا هو اللي موجود توا. يعطيك الصحة فوزي صغير، مبروك لأشقائنا المغاربة اللي يحظوا في النجاح تلو النجاح. هذيك ضريبة العمل، اللي يخدم يلقى كما قلت أنت في بداية تدخلك، ما فماش نجاحات تنزل عليك هدية من السماء. الخدمة، العمل، الانضباط، الحرفية، الناس الحس الوطني، المسؤولين وقت يشوفوا النشيد المغربي ناس بالحق تذوب من أجل حب هذه البلاد الشقيقة. مبروك للمغرب بهذا التألق، وشر العاقبة للمنتخب الوطني بداية من مباراة نهار الاثنين ماضي ساعتين أمام منتخب غينيا الاستوائية. وأنا متفائل خير في ظل إرادة سياسية حكيمة في تونس حاليا، إن شاء الله لا خوف على الرياضة التونسية وعلى كرة قدم التونسية، ويوقفة الرجال وبالتضامن ونضع اليد في اليد مع أعلى هرم في السلطة الأستاذ قيس سعيد. بحول الله الخير جاي لتونس على جميع الأصعدة. فاصل ونتواصل.